السلام عليكم، معكم ديكولز. مرحبا بكم في لا فيديو نوفيل فيديو تاع لو غيد الجيريان دارك سول 3. في لونسيان فيديو جوري دو فير واحد لا زون باش ريكوبيري ان فراغمون تيتانيت. جوستومون دوكا راني ندير هاد لا زون. اون فوا ريكوبيري الفراغمون هذاك نعاود نولي لي شفو نطلع لارم تاعي بليس 3 ونعاود نولي باش ندار مع لو بوس. في لونسيان فيديو درنا لا بي مع لو جيون، اون ا ريكوبيري ايرينا اللي elle se trouve juste là. نوريها لكم هنايا تبع لنا لي ميراكل وكذا. طلعت لو نيفو تاعي او نيفو دو ستاتيستيك. راني جو سوي 22 دو فيتاليتي، 15 11 21 15 10. راكو شفتو دي زاتريبيو اللي كاين قدامكم. فوالا دونك انا سون بيرد دو طون واش راني ندير، نديماري ديريكتومون. نورمالمون لو بون روين ماشي روت دي ساكريفيس، بون اون روين. فوالا شفتو لا زون شحال كبيرة. هاي راحت اون 3 فيديو، سي كومام ايمونس. الوغ اللي كيديرو هاد لينمي باش ما يديرونجيناش ومن بعداك فوالا يجي جري نولا دافون. هم بعد تخدع فيه انا راحي. اوكي ما عطاني اوكان ايتم. الوغ لا زون اللي ما درناهاش سي جوست هنايا. ارواحو طلعو بالدرج. هنا ما كان اوكان ايتم. عندنا ان انمي بوكلي اون افون، هاولك ناتيريوه باسكو فوقو شوفو واش كاين و اسبيرون ما تحبطش. جيسبر كو ما تحبطش. بالاكو هادية مازال تاري. بون معليش انا نجي لهنا نطلع شويه في السلم. بون نروح نجي نريكوبيري ان ايتام لو طون لي تكالما. الو نجي لهنا نصوتي هنايا و ريكوبيري اون بياس. الو لا بياس غوية هادية كي تيكيبيوها و تاكتيفيوها شغل يكسرها هكذا. تولو تقدرو عندكم اون شونس باش تلوتيو دي لوت على دي زينمي، دي لوت غار. عندكم واحد 5% شونس مي بصح. الو وين راهي؟ علاش ما كيش دايره لها؟ ولا داريا. الو هنا تسيي تحكمنا هذاك شارجي نجيبهم. ما ماتتش بزيادة لاطاك تاع هذيك وين تسيي تحكمنا. فوالا لهنا نطلعو وين كانت هنا الفوق. شحال صامطين هاد العجايز هادو ريكوبيريو ان فراغمون تيتانيت. نعاودو نحبطو نورمالمون ريكوبيريو ان دوزيام جوست هاد لاكوش لهنا. شتو كاين دي زينمي، كانو دي زينمي منفصلين بالك وبك طيحو. فوالا ان دوزيام فراغمون صافي دير كو دوكا عندنا 7. الوغ هنايا راكو تشوفو هاد الباب هادي اللي فوق راسي. اتونسيون كاين ان انمي يخرج من التم، كاين ان طروازيام يخرج. فوالا نقتل هادوما خليهم كاملين يتلاصقو باش نقتلهم ونزيد هذا. وهنايا قبل ما تدخلو راكو تشوفو كاين تجار معلق. الوغ غادي يشوفنا يحبط ريكوبيريو ان فوي. بون ان فوي سي با كاين عباد يلعبو بلو فوي. شغل زوط راك شايف لو كومبا هال تاعو انتيك. لا بروشين فيديو جاب بها راني حندير رونجمون في الاخر تاعي. الوغ هنايا جينا ديجا برك نقتلو هاد لينمي. خلاص فوالا نقتلو هذا برك باسكو جينا هنا اذا شفيتو جينا من هاد لي كاج وكذا. انا جو با ماتاردي. فوالا هادي لا بتيت زون برك اللي نديروها. دوكا سون بيرد دو طون نعاود نولي تم لي شفو نطلع لارم تاعي.
نطلعها بلوس بلوس 3. فوالا نطيح هنا برك باسكو لو فو دو كون تاعو هنايا برك. ا تو سويت. راح نطلع لام تاع بلوس 3. Just what? Voilà. Demander les 6. Et à ce moment-là, tous les demander les des grands fragments de titanite. Alors, عندكم اسيوس هنايا شوفوا انا يعني او عندي واحد اذا شفته في الديبي تاع لو غيد مديت اون بومب لو كوربو الوغ عطاني ان غران فراغمون دوكا نروح نمدلو اون بومب دوك نوريها لكم Be careful. اون بومب اكورد باسكو كاين دو تيب دو بومب I might as well. ها اوكي فوالا لهنا نقدروا نبعثوه يسرق الوغ نبعثوه بور لو مومون نبعثوه يسرق يجيب لنا ماتيريال جديد الوغ نشوفوا لي بومب اكورد سي هادوما فوالا بومب انسونيير اونكوردي دوكا نمدو لو كوربو وحده هكذا يزيد لنا ان دوزيام غون فراغمون يولو عندكم زوج تعاودوا تولوا عند لو فورجون طلعوا لارم تاعكم ا بلس 4 فوالا طلعوا لارم تاعكم ا بلس 4 بوتيتر كو لو بوس يجيكم باك ساهل انا نعاود نولي لازون تاع لو بوس كيف بون روين فوالا وقلت لكم باش تروح عند لو كوربو سي لا ميم تكنيك هذيك الشجرات تروحوا تجري فوقها وتصوتوا هاي اللي كيديروا هذا حبيبنا هذا كرهتو مومون دوني هذا خلاص فوالا كرهتو باسكو مومون دوني لازم يقيسني لازم تسمى لو كان ما يقيسنيش ما على باليش وش يصرالي اي بورتون ساهل نستنى لي زين يموتوا نشوف اسك يمدوا لي دي زون بون الوغ حبيبنا وهنا الفوق لو جيون هذاك هاوليك دوكا الي معانا الوغ لي فلاش تاعو ما يديروا لنا والو شو لي فلاش تاعو انا ما راهش كاين كاع تيماجينيو هاهم ليك لي فلاش تاعو فوالا دوك تشوفوا يبدا يتيري على لي زيدمي فوالا هاكو تيماجينيو لو كان جوزو منا وما دارناش لابي معاه هاوليك شو لي فلاش تاعو كش راهم اوه قتلهم كاع اوكي انا نينمي راحو ناتيري وحدها يجي فوالا لي كيدا ريكوبيري لي ديفيرون ايتام خلاص هم خلاص الوغ يعطوني ان غوردان رونفورسي سما ديك حطبه فيها واسمو فيها المسامر جاب لي ربي والله هاي ليك فوالا اذا شفتوا لي فان تاع والكينغ داد يفرحوا لهنا لو سيل الوغ اون براز اون برونش كيما عطانا دي برونش بلان دو برونش اون الوغ وين تشوفوا شجره شغل هكذا بيضه هكذا عرفوا لي لو جيون يقدر يعاوننا الوغ اون فوا ترفدو هادوما عندنا نيتام بصح بالك تجو لهنا وطيحو الوغ هنايا سكو جو كونساي سي كو تجو تجريو وتصوتيو سي ميو فوالا وتصوتيو هكذا ريكوبيريو لو بروميير فراغمون اوس دو مور فيفون سي تري امبورطون هنايا تقدروا طيحو غير لهنا فراغمون دوس دو مور فيفون نسحقوهم باك نوريكم واش نديرو باه ديتيريوس هادي هاد ليتام هذا سي ليتام اللي ما عنده حتى معنى في نو هذا سي الفراغمون فوالا ليتام الاخر هاوليك هذا سي ليتام اللي فوالا اوبجي سون فالور دون بو سو ديسبونسي بون تحبوا ترموا تحبوا شوفوا واش ديروا اوكي نجو لهنا pour récupérer une tenue جديدة اللي elle résiste très bien la magie شوفوا حبيبنا والله مي هذا توجور يقيسني مانيش فاهم هذا شوف نجي لهنا فوالا بور اون فوا ما قاسنيش فوالا ريكوبيري اون توني تاع لو كلارك تسمى لو كان دينا لو كلارك من الاول بان ريكوبيرينا لا توني تاعو نروحو ريكوبيريو دي صوندر اللي نمدوهم لا سيرفونت باش تبيع لنا عفايس جدد فوالا صوندر دو كروك مور تبيع لنا عفايس دي زوبجي جدد ونعاودو نحبطو
باش ندخلو داخل الدار هادي. مي قبل ما ندخلو عندنا دي زينمي. عندنا لو بروميير هاوليك ناتيريوه. فوالا. وعندنا دوزيام انمي هاوليك. اوكي نطلعو منو. وهنايا سي نيفولا نجو نجريو ونصوتيو في الحطب هذاك. نصوتيو هنايا باش ريكوبيريو انفو. نوريها لكم. والله لافو تاع ملك الموت تاعهم تاع عزارين تاعهم. فوالا شابة تعجبني شغل ستيل صافي ستيل. راك شايف بزوج يدين كومبا هالت تاعها قتالة. نجي لهنا نحل الباب. راكورسي دوك تشوفوني يخرجنا في زون اللي جزنا عليها ولقينا باب مغلوقة. فوالا وين يخرجنا. فوالا حنا ريكوبيرينا لانو دو كلورونتان في هاد هنايا في هاد لا تور هادية وحبطنا. فوالا حنا من الفوق. فوالا الوغ لا زون تاع لو بوس. لو بوس سي هاديك الشجرة راكو تشوفو فيهم. هذاك هو لو بوس لو غران ارب جيون. مي شنو كاين دي زينمي يعبدو فيه. ا مومون دوني يبداو يصمتو يبداو يجيحو نتوما تضربو فيه وما يجو يسيو يضربوكم. حنا نسيو اللي كيديرو لو ماكسيموم. الوغ اللي كيديرو هادوما زيدو هذا. نسيو ناتيريو هذا قبل ما ينوض لو بوس. سي با اذا عندي مواس. نسيو ناتيريو الماكسيموم لهنا. الاخر تيريت عليه موس ما بوجاش ميم با. مزيان رجع باسكو هذا صامت شويه. شوفهم ياتيريو فيا باش نجي عند لو بوس. مي الصامت فيهم سي هذا هو. هذا اون فوا نقتلوه اي با سا سخي بارفي. هروح. فوالا الوغ لهنا ندير اي بي ا دو مان ونافونسي عند لو بوس. جاب لها بكين قتل هذا. فوالا اون فوا لو بوس يدور راكو تشوفو هاد القلابز هادوما. هادو هما شوف هاد القلابز هادوما نسيو نتدخلهم له. شوفو شحال نقصنا له الدم. الوغ لي بوين سونسيبل تاعو سي وين كاين القلابز. هنا نطيحو لتحتو. هذا راح يموت. فوالا هنا ما نموتوش. الوغ عنده نورمالمون قلبوزة في ظهرو. هنا يديرو دي غولات بالاكو لاسيد. هنا تكسل عليا السيد. نقابرو وين عنده القلابز. بالك في اليد اللي ملها. فوالا فهاد اليد عنده. فوالا نسي نضرب له يدو هادي. هاد كي نضرب له يدو هادي نقسلو تانيك. راهم عنده تانيك هنا. نعمر الدم تاعي بالك الدم تاعكم. عنده هنايا. فوالا غولات عنده في رجلو. فوالا نورمالمون اس مومون لا نزيدلو ضربة يموت. هنا يحكمني مي ما ينقصليش بزاف. انا نعمر الدم تاعي سي ليسونسيال. فوالا فوالا
عطانا ان فواي دو ترانسبوزيسيون. هاد لو فواي دو ترانسبوزيسيون هذا هو لي تام اللي جينا نحوسو عليه. لام نسحقوها. اذا شتو وين خرجنا نورمالمون لا زون تيا من طاح هذا. اذا شتو لا زون اللي خرجنا فيها نورمالمون تعرفوها. هاوليك اورباك او ميت هنا. ابارامون الحجر هادوما كي البوكس كسر لو طوا. ابارامون هاد الحجر هادوما طاحو فوقو ومات. شتو لو كومبا كونت لو بوس il est vraiment simple, vraiment ساهل. il suffit pas que تفيزيو على هادوك القلعبز هادوك تاعو راحو تلتقوهم et ça fera l'affaire. تلاقاو في لي شفا. نو قبل ما نروح لي شفا عندي اون ميسيون يا اخي ليونار عطانا اون كلي. لا كلي هذيك تاع لاسونسور نروحو نشوفوها. نروحو للتور دو مور باش نشوفوها. فوالا اون فوا نخرج هنايا دوك تشوفو لي زينمي هادوما يولو يجيوكم سوبر ساهلين. toujours la même technique pour ne pas changer. انا قبل ما نهبط لتحت توجور نجي نطلع هنا باسكو من داك لينمي يكون واقف هنا قدام لي باغيل هادوما. مي بون اون سون فو نروحو نقتلوه. باك ستاب واحد مات. فوالا عطانا لا كلي تاع هاد لا سيلول. يا ابارامون تحت كاين نينمي ان شوفالي نوار صعيب شويه. جوستومون سيو نقتلوه باش يمدلنا اون اوبر روج اللي نقدرو نونفوايو بها نستعملو دوطخ جوار بها. الوغ نجو لهنا هاوليك لو شوفالي راهو واقف. ايبي ا دو مان سيو نديرولو ان باك ستاب باسكو عندو اون ايبي بزاف شابه. تري بيان صناهي نوض. دوك تشوفو عنده الاخر تاعو بزاف ليكيليبر تاعو بزاف خشين. الوغ هنايا كي يدير هاد العفسه البيضاء يسيح كمكم. نورمالمون قاعد تدلو ضربه. فوالا عطاني اوبر داي روج. ما عطانيش شحال خلوي لو كان زعما يتلقى لي ليبي تاعو دوكا مي امبوسيبل. فوالا الوغ ليونار واش عطانا من قبل؟ عطانا هادوما بيرمي دونفوايير ان اوتر موند. ودوك هذا عطانا لا ميم شوز مي هاديات سي لا ميم مع هادي تقدروا تقولوا سي لا ميم. فوالا باك هادي يوزاج إليميتي وهادي يوزاج كونسومابل. تسمى ديك لهنا تقدروا تيتيليزيو 5 اوبر يخلصوا لكم خلاص. مي هادي يوزاج إليميتي تسمى ديك تونفوايو لي موند قد ما قدرتو. فوالا الو نولي لي شفو باش نروح نهضر مع ليونار. الو ليونار وين راهو؟ او الفوق هذا من داك هضروا مع فوكون كا ديزيسبيري باسكو من داك يرمي عليه. فوالا رمي عليا اون جام لورد. يا والله غير تالما عجبتني ما فهمتش علاش قعدت معاك. كا ديزيسبيري. نشوفو ليونار نهضروا معاه. Aha, you found a proper red eye. Brilliant. نورمالمون يمدلنا I ايموت. knew you were no ordinary man. فوالا ابلودير. Now invade and pillage all you like. And come on. تري بيان. الوغ قلت لكم انا ريكوبيري واحد لوبجي فليك لي نورمالمون فوالا هاوليك بيرمي دو ترانسبوزيسيون دام. هاد لوبجي هدايا سي اس مومون لا وين نروحو نهضرو مع دودلات لو سينيور اكزيلي. هذا نمدولو هاد لوبجي باش نقدروا نشرو لي زارم تاع لي بوس. I am Ludleth of Looking. الوغ دوني فواي ترانسبوزيسيون. اوكي.
belike it is a transposing kiln in thy possession. Seen better days, but methinks it shall suffice. Now, bring to me a twisted soul. Transposition is the art of extracting and coalescing the essence of a soul. In transposing a twisted soul, its true power transferreth. Thy purpose is to seek lords and slay. فوالا واش قالنا صايبوا دي زام tourmentés. شكون هما لي زام tourmentés؟ سي لي زام تاع لي بوس. سي بور سا مقبل قلت لكم طحت. سي بور سا كو مقبل قلت لكم كو هاد لي زام هادوما تقدروا تستعملوهم مي بور لو مومون ما تستعملوهمش باسكو ils vont permettre باش نشريو دي زارم تاع لي بوس. باغ اكزومبل نجي لهنا نهضر معاه ديبي دو ترانسبوزيسيون. شوفوا واش يعطيني ليسبادون دو كاركاس. يعطيني شاقوره تاع لو ديمون هذاك لي ضاربت معاه مع كاتارينا. يمد لي لو مارطو تاع فورت هذاك تاع لا غلاس. يمد لي هاد ليبي دار اسمها دار ستور لونس اون لونس. ومازال عنده تاني خاتم اي غوش دو غران ماتر. لي زاتاك سكسيسيف ريستيتيو دي بي في. سما دوكا تبداو غير تضربوا لي بي في تاعكم يبداو يتعمروا. سون ستان انو مليح انا نديه يدير زيرو نديه معليش. اي بار لا سويت راح يزيد يجيب دوطخ اوبجي الوغ لي زيبي وكذا ما نحكي لكمش. فوالا فيو كو مازال عندنا الوقت شويه انا واش راني ندير راني نسيي نشري اون كورد اون بومب انسونديير اونكوردي هذيك نسيي نطلع نبدلها عند حبيبنا الفوق. اوكي عرفت شو وحده. شوفوا واش ولا يبيع كي بعث انا هي سرق هذا ولا يبيع دي بغاز ولا يبيع دي بينيديكسيون ديفين ريستيتيو دي بي في فوالا ولا يبيع دي بوسيون دو ريباراسيون دي توف. هادو هما واش يديروا غوطار لو ديكلونشمون دو سينيومون. ولا يبيع دي بومب تاع لا فودر دي زيبي باتار. هاد ليبي هادي تانيك دو غران ماتر شابه بزاف تحبوا تشوفوها كوربي. Enfin, vous avez le choix. شتو بعثنا هي سرق اون فوا جاب لنا ماتيريال شباب. فوالا الوغ انا واش جيت راح نشري عطينا زوج برك. En fait, la différence بين لا بومب انسونديير وهاد لا بومب هاد لا بومب باغ اكزومبل راني نجري لو كان ناكتيفيها نلقاها مورايا اون سي جامي يكونوا يجروا مورايا ولا. فوالا نطلع نشوف لو كوربو. ما تضحكوش باسكو على بالي راني رايح نكره حياتي مع الشجره هذيك باش نطلع. وفات من داك هاد الارم هذا من داك فيريفيو كش ما يمد مازال ما مدلنا والو. الوغ هنا نديزيكيبي كلش كوم دابيتود. فوالا نسيي نصوتي باش نجوز مليح. قريب. الوغ هاي حشم. مانيش قاعد ملاح. فوالا كونسونطريت شويه باك جبته. نروح نشوفو لو كوربو نشوفو واش نمدولو كوم نشوفو نمدولو دي زوبجي ونشوفو واش يمدلنا. الوغ اوكي نمدولو نسيو نمدولو لا بومب اونكوردي هذيك ونشوفو واش يعطينا. ما عجباتوش ما داهاش زعما اون بومب نوار. وي واش عطانا اكلات تيتانيت تري امبورطون صافي بليزير. الوغ اون بومب نوار تمد اكلات تيتانيت. دوكا نسيي نمدلو هادي فيرتابر كاركونج واش يمدلي مدلي ايكيبمون راكو تشوفو واش نشوفو شنو عطاني ان ماسك تاع لوكاتيال سي ان بيرسوناج تاع بلود بورن دارك سول. نزيدو نشوفو واش نمدولو اون برونش نشوفو واش يمدلنا. تو بلاد بي ما يمدوالو لو كان نمدولو اون برونش معليش نسيو
نو ما يمد والو. شبيك نزيد نشوفو. نورمالمون هذا واش نقدروا نمدولو، صوف اذا نمدولو سيريبرو زعما. هاي نمدولو سيريبرو نشوفو واش مدلنا. مدلنا ينتوني لارمير دو سولاي. لارمير دو سولاي تاع واسمو نورمالمون تاع دوكاتيال ف الكاري سولاق. لارمير هادي بزاف شابه. شوفو فوالا تيكيبيوها بالماسك هذاك اللي ريكوبيرينا، هذوك اللي ما عنده حتى معنى. راك شايف العقليه فوالا. نو ولا بهذا دخلت خير. فوالا بهذا دخلت خير. فوالا هكذا. وعندنا ستيل خلاص راه خطينا. هم بعد. فوالا دونك اون ا في التور. جو نسي با واش نعطيلو باش يعطيني ان فراغمون ان غران فراغمون تيتانيت. الحبطه سهله طلعه وين تطلع. فوالا دونك جو كرو اون ا في التور تاع لا فيديو هادي. قتلنا لو بوس. لا بروشين فيديو واش راح نديرو فيها تو سامبلومون نروحو لا روت دي ساكريفيس. لا روت دي ساكريفيس سي هذاك لو راكورسي لي ديبلوكينا. بصح قبل ما نكيتيكم نروحو نوريلكم لوس دو هدايا، لوس دو مور فيفون كيفاش نديروه. نجو لهنا لو فو كون برولي اوس دو مور فيفون. وي فوالا سما دوكا كي نشربو لا فيول دي سوس تاعنا تزيد لنا اوليو تزيد لنا زعما نقولو 50 بوان بي في تزيد لنا 70 سكي اونكور ميو. نشوفو اذا عندي لي بوان. بون نطلعو النيفو تاعنا. Very well, then take. اون فورس 23. دوك تفهموا علاش نسحق لا فورس. Farewell, Ashen One. بون عندي لا شحال يدوموندي 7000 كوميم. نشوفو نيفو دو اوندري واش كاين واش ما كاش. وي قبل ما نروح عند اوندري يا خويا ريكوبيرينا دي سوندر دو كروكمون نمدوهم لا سيرفونت. فوالا كي نمدو لها دي سوندر يبان تبيع لنا عفايس جدد واحد اخرين. باغ اكزومبل لا كلي تاع لا سيلول دو مون فيفون هذيك اللي تحتها وين كاين الطوبات تمدها لنا. تبيع دي توف. فوالا سي تو. Ashen One. قلنا نشوفو اوندري رابيدمون واش عندو قبل ما نكيتيو لا فيديو. اسك عندي فيول فراغمون عنديش. قلنا باش نطلعو هادية خصنا ان غران فراغمون تيتانيك. انا واش راني ندير دوكا سي كو راني رايح للستوكاج تاعي. راني رايح نحي كاع لي زارم و سوا نبيعهم سوا نحيهم. باغ اكزومبل دوك نوريلكم حاجه. نجي عند لا سيرفونت اللي عندي دوبل كاع نبيعهم. باغ اكزومبل نروح للحوايج كيما الكاسك عندي زوج نبيعو. نبيع لها الكاسك كيما هاد لاتوني عندي زوج نبيعها. لي غون عندي زوج نبيعهم. هادي تانيك صروال زوج نبيعو. هذا ما نسحقوش. هذا كيف ما عندي ما ندير به. هذا ما عندي ما ندير به. نقاردي غير العفايس اللي نصون طلع. فوالا لي زيكيبمون ماليح بالكوليكسيوني وكذا كيما هادية وهادي ما عندي ما ندير بهم. هاد اللبسه ما عندي ما ندير بها تانيك. فوالا سما واحد اللي يحب يكوليكسيوني باش هكذا تاليجيو لانفونتير باش كي تحبوا تبدلوا ولا ما تلفلكمش. نجو للستوكاج كيف هنا تبلاصيو لي سور بور لو مومون ما عندناش. نجو للستوكاج نروحو او نيفو دي زارم. باغ اكزومبل لي زارم اللي ما نسحقهمش سما لي بالاك نقول نسحقهم في نيو جيم بلوس ولا نستوكيهم. باغ اكزومبل كيما هاد لي بي بور لو مومون ما نسحقهاش نستوكيها. لا رابيير نستوكيها. لا اش ابيسات نستوكيها. هاد لا غروند اش نستوكيها. لا ماشات هادي كيف بالك نسحق من البارد في نيو جيم بلوس نسي نلعب بها ولا لافو هادي نستوكيها البارد. لي يقعدوا لي كاع ما نسحقهمش. هادو ما كاع ما نسحقهم ما عندي ما ندير بهم. ميم او نيفو دي بوكليي او نيفو دي بوكليي كيما انا هادي تاليسمون ساكري بالك نسحقو بيان ابري نستوكيه. ميم لا مان بيرومونسي نسحقها بيان ابري نستوكيها.
لي بوكليي انا هادو هما لي بوكليي مدورين ما نلعبش كاع. انا لي بوكليي عندك بوكليي يدير 100% ديغا فيزيك يريزيستي لي ديغا فيزيك يلعب به، ما يريزيستيش ما عندي ما ندير به. الوغ هادو ما جاب ربي راني نبيعهم كاع انا باسكو ما عندي ما ندير بهم. فوالا دونك واش خليت خليت لي زارم لي ما لي ما نسحقهمش باش نجي عند لا سيرفونت نبيعهم كاع. نبيعهم باسكو ما نسحقهمش ما عندي ما ندير بهم. بالك هادي اوشي كاتانا نسحقو بيان ابخي، مي الاخرين كاع يتباعوا باسكو ما عندي ما ندير بهم، راح يعمروا لي لانفونتير تاعي في باطل. الوغ لا هادايا الساس تاع لي بوكليي كيف عندي ما ندير بهم. اذا نجيبهم بور لونيك ريزون باش نبيعهم انا. جو سوي با ان كوليكسيونير فوالا. شوفوا ديجا هكذايا بجياحه طلعت 4000. شوفوا اذا نقدروا نطلعوا لو نيفو. بون جو بونس با بون معليش. اون تو لي كان نخليكم نقول لكم نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله، ونتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله تانيك. و لا بروشين فيديو قلت لكم راح نديروا لا روت دي ساكريفيس. سي اون زون تبان صغيره من الديبي مي هي سوبر كبيره. هما تاع شغل انا بور موا سي لا زون كبيره كاع غابه كدا البوازون لي كراب دي زينمي جداد دي بي ان جي. فوالا دوك نقول لكم نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. يعطيكم الصحه اللي تبعتوا معنا هاد ليبيزود هذا تاع لو فيلاج دو مون فيفون. et à la prochaine, Inch'Allah, والسلام عليكم.